ها هي المقلوبة ديالنا، زيد قرب شوية باش يشوفوها. زيد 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 زيد. هي هذه ما نقولكمش شحال بنينه، جات واعرة بنينه ومعسله، راه اللحم من داخل وداك الشيء، فهمتي؟ ديك اللحم جات هشيشه. حاول نعمل الجنب الجنب باش ما البخار ما يطلعش في الكاميرا. المهم ما نقولكمش جات معسله وبنينه، يعني تمنيت لكم صراحة، خصكم تجربوها باش تعرفوا علاش كنهضر. هاد مع خليني نشرح لكم ما غتفهموش البنه ديالها، رائعة جدا. طبعا ناكلوها بمعلقه اللوح ضروري. وكنتمنى تكون عجبتكم ويكون عجبكم هادشي كامل اللي درناه اليوم. يلا بغيت نقول لاي واحد غيشوف دابا هاد الفيديو ما يحكمش على البداية، لان الفيديو عامر مفاجآت، فيديو عامر حماق، فيديو فيه الشطيح، فيه الغنى، فيه الطايب، مخلط فيه داكشي كامل. فبغيت نعيشكم معايا داكشي اللي كنعيشو انا وسط داري، كيفاش كنعيش، كيفاش كنتصرف. فشاركتكم معايا داكشي كامل، نتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. فشوفوا الفيديو كامل وكنت وليت التعليقات ديالكم، رايكم في الاشياء اللي كنعمل. وكنبغيكم كاملين، ما تنساوش عليا، كنبغي نشكركم، كنبغي نخرجكم من الاجواء ديال الحزن، الاكتئاب، هاد الاشياء ديال كورونا، فهمتي؟ بغيو نعيشوا شوية. نبكي معاك، نسي الهم ينساك، الهم يرشيك، فكري في اللي جاي اختي واصبر دواك، صبري بحال خوك شكيلي همك، فاجي قلبك الدنيا ما تدوم واللي راح وحالي واللي قريب تشوفي يا اختي ونهار ينحلك ربي ما كتسلك، ياك الحكمة تقول صابر يربح فتسالي وها الفرحة قليل لحد الكافر من السبيل فين تغابر زيرو بديل زايدك مشوت كيهضر ما غاب هلال وتضام الليل ما سود حالو يسعد الويل ماشي بالعالي غادي ويميل تالفين الدروب يتوضل والهم غلاطة. نقصح شوية، انا ماشي كندير روتيني، وانما واحد السيد دار واحد التعليق اليوم عجبني، وهو اللي اصاب الهدف من ديك التعليق كاملة. انا كاع ان شاء الله ندير النقاب ونعمل معكم هادشي هذا، وانما هادوك اللي كيتهموني في الانوثة ديالي بغيت نقول لهم واش مرتك اللي جالسة في الدار كتكسب انوثتي. شعري مش مطيب. ما بقيتش حلمانة يا ربي السلام. شوف مشى حل الحوايج. تلبى ما شفتوش اليوم. اهلا، كتعاودوا لاباس عليكم مزيانين. اليوم غادي نوجدو انا وياكم واحد الاكلة مزيانه واللي هي المقلوبة. خلينا نمشيو للعكار نشوف. هاد المقلوبة تاكلها فلسطينية كنظن، كيقول السوريين وفلسطين هذيك الناس هذوك أردن. يلا نمشيو للكوزينة باش نشوفو المقادير وداك الشيء، ونتمنى تعجبكم وشكرا. يلا تبعوني، يلا اجيو تحركوا اطبخ. صافي دابا حنا جينا للكوزينه. الوصفة اليوم هي المقلوبة. هاد الاكلة هذه مزيونه وكنظن غتعجبكم بزاف. ما عرفتش كتبان لي عينينا كبار من عينينا، ماشي من عيني راه مشفرين عندي هادو، شي فيهم الريسي شي ما فيهمش، كيبقى يبين واحد كبار من واحد. قلت لكم غنعدلوا ولا نشوف الوصفة شنو غنحتاجو. غنحتاجو البرانيه ونحتاجو البطاطا. اوكي، برانيه وبطاطا. غنقشروا هاد البرانيه والبطاطا. خاصك نقول لكم شنو غنعملو بهم وشنو غنحتاجو وكيفاش غتجي هاد الاكلة هادي. يلا بقاو معايا. جوج بطاطات قشرهم وغسلناهم. البرانيه ما غنستخدمش جوج حيت غير هادي كدار كبيرة، احسن نستخدم غير وحده كنظن كافيه. هادي غنحطها في الثلاجة من بعد نحتاجها. والدجاج كتوجدوا الدجاج، يعني بصله ديروا غير قد هكا صغيرة فقط. عندي بصله كبيرة ولكن هاد الوصفة هادي ما كنحتاجش البصله بزاف، قد هادي فقط كافيه. بصله صغيرة. الدجاج طبعا هاد الدجاج ما غنقطعوش كله، غنقص منه حيت هذا بزاف ما يمكنش. والمعدنوس. اوكي، هادشي اللي غنحطو حدانا، وعاد غنقول لكم المقادير يعني بالنسبة للتوابل وداكشي. يلا بعدا نوريكم شنو غنعملو هاد البرانيه والبطاطا. نغسلو الدجاج. صافي الدجاج غسلتو، غنعملو في هاد الشبكة قطر. هادي هنا كيقطر، ما عملتش مثلا واحد 3 ديال الطرفين حيت حنا غير جوج ديال الناس ما خصش يكون بزاف، كيبقى كيفسد. ديك النهار طايب بزاف، والبارح داكشي بقاو باقي في الثلاجة والله، يعني كناكلو صافي كتشبع صافي. واخا كتسخنو زعما تغدى بها على غد ليه، كنعمل ديك القضية واخا تغديت منو وشربت. المهم هذا اللحم اللي بقات ما غنعملهاش باش ما تفسدش بحال ما فسدت اخرى. قشر بحال بهذا الشكل هذا، كتخلي شي طرفين هنايا بهاد القشور هادو. طويلة هادي بزاف غنضطروا نقطعوها في النص باش تولي الحجم ديال البطاطا. اجوا اذا تشوفوا معايا هذا مزيان. اوكي، صافي حبيبه. نقطعو بهذا الشكل هذا مستطيله وتكون غليظة شوية. اوكي، ما تكونش رقيقه بزاف. هكايا. اوكي، بحال هكا صافي. نحطوه هنايا. زيد نقطعو هادي حتى البطاطا تتقطع بنفس الطريقة. متكونش رقيقه بزاف البرانيه، لانه كل ما كتغليظها شوية تكون مزيانه. هاد السمك هذا، كل السمك هذا يكون حسن. البرانيه او الباذنجان، شوفوا كل واحد شنو كيقول. كنقولوا البرانيه باذنجان ولا باذنجان، كيقول باذنجان بتة على حسب. دابا نقطعوا البطاطا بنفس الطريقة. البطاطا واخا ترقوها شوية على البرانيه ماشي مشكل، على الباذنجان. واحد الحاجه، البرانيه عملوا لها الملحة وخلوها تقطر باش بعدا تخرج داك، تخرج الماء اللي فيها باش ما تشربناش الزيت، فهمتوني ياكو؟ غتملح برانيه مزيان الباذنجان وغتعمل تعملها تخليها واحد شوية تتخرج داك الماء اللي فيها. الملح كيخرج داك الماء اللي كيكون في الباذنجان. حنا دهناها بالملحه مزيان ونملحوها كلها، خرجنا داك الماء اللي فيها وعاد نستخدموها. كملوا هاد البطاطا هادي. كنتمنى ما نكونش عملت كمية بزاف حيت كان بالي كمية بزاف. انا دابا غير جوج ديال الناس، حتى الوالدة باقا ما جاتش، الوالدة مسكينه عندي عاد تجي لعندي، باقا ما جاتش، تجيب لي الزيت وتجي. عندنا الربعين ديال عزيزه عما قريب، حيت ديك المرة عاد ماتت جداتي، راك كنتو شفتو الفيديو. غنهبط داك الربعين هذاك باش نشوف القبر ديالها، حيت باقا ما شفتو لحد الان، ما شفت لا عزيزه ولا قبرها. وعسك نطلع الوالدة معايا. يلا صافي، من بعد ما قطعنا هاد البطاطا وقطعنا هاد الباذنجان تما هكاك بداك على هاد الشكل هذا، يعني على هاد الشكل هذا، هادي بطاطا وباذنجان نفس الشيء على هاد الشكل هذا. باذنجان عملنا له الملحة وخليناه هنايا ينزل ديك الملحة ديالو، ومن بعد غنتلقاو نقطعو البصله وداكشي، ومن بعد نتلقاو البصيله. قلت لكم ما ديروش بصله كبيرة، بصله حتى شوية وحده صغيرة، هذه ديال البلاد انا عندي ستيتوا غير واحد بصله صغيرة، ما تحتاجوش البصله بزاف. هي المكونات اللي غنستخدمو هنا، عندنا خرقوم، عندنا واحد حبه القرنفل، عندنا جوج حبات ديال الهيل، هذا سميتو الهيل، عندنا جوج ورقات ديال سيدنا موسى ولا ورق الغار ولا الرانج ولا شي واحد كيسميه، عندنا كمون، عندنا فلفل اسود اللي هو الابزار، عندنا القرفه، عندنا شوية ديال السحتر، عندنا الكاري ولا ما عرفتش شنو غتسميوه نتوما، حاب نوريه لكم باش الكاري هذا الكاري صافي. وعندنا شوية ديال الشطيبات ديال العزير، يعني ما بغيتش ندير بزاف حيت انا كيفضل يكون خضار، ملي كيكون خضار ما كيمشيليش في الروز، ملي كيكون هكايا كيمشي لي مع الروز، ما كيبغيش نبقى نقي، درت غير شوية. هادشي هذا كتعمل شوية ديال زيت البلدي وشوية ديال زيت الرومي في الكوكوت. نشدو هاد الدجاج هذا اللي قطر نعملوه في الكوكوت. ما قلت لكم ما درتش الدجاج بزاف، الدجاجة نقصت من حيت كانت الدجاجة مقطعه. شو الدجاج حيدوا له الجلدة، هاد الاكلة هادي كتحتاج الدجاج يتحيد الجلدة مرة. غنقليو هاد الدجاج هما الاولين في الزيت، OK، غير الزيت شوية ديال الرومي شوية ديال البلدي حتى يبداو يتحمروا، عاد نعملوا البصله وداك التوابل، اتفقنا؟ البصله والثومه والبقدونس المعدنوس والتوابل، ولكن حتى يتحمر هاد الدجاج مزيان. انا هسه كنوريكم كيفاش. عندنا داك الدجاج كيتقلى، نجيبو الروز ونغسلوه من النشا ديالو مزيان. انا هذا الروز اللي كنستخدم دائما مزيون بزاف، كنغديالو في الموب لانه مع الاضاءة ما كيبانش، كنغديالو في الموب. ها كيتسالى لي وغنزيد واحد اخر حيت هذاك تسالى. الدجاج ملي قلت لكم يتحمروا يعني يتحمروا حتى يبان فيه من اللون، يبقى يولي بحال اللي كيتحرقوا شي بليصات، يولي فيه اللون بني، عاد طفي عليهم. OK دابا الراس خصنا نغسلوه، اجوا معنا الراس عملناه هنايا، غنغسلوه من النشا مزيان حتى ما يبقاش يخرج ديك المادة بيضاء، ونحطوه في الماء يترقد. دابا باردين. بلاتي لانه الدجاج خداو اللون. غنعمل عليهم داك البصله والتوابل، البصله والتوابل والثومه والمعدنوس، ونرجع نكمل الغسله ديال الرز. ودائما باش نزيدو المذاق ما تنساوش الليمون مسير، واحد الطريف صغيور ماشي بزاف. عملت قدك صافي بار. هانتي بهذا الشكل هذا. دابا انا غير بوحدي سمعني كيفاش نعمل نصور بيد وهذيك صافي. كنخليهم زاد يتقلاو حتى كنرجعو معكم. ملي درت الدجاج يتقلى دابا راه تقلات ديك البصيله. هاد الدجاج اصلا déjà نقول لي كملوا بعدا هاد الغسالة ديال الروز. راس كتغسلو كتقطعوه من ديك المادة البيضاء. هاديك المادة البيضاء لا بقات في الروز وطاب كيولي عجينه، ما كيجيش يفتي بحال الحل. صافي هاد الروز غنحطو فاينه يتزك ونرجع نكملو الشغل ديالنا. حطيتو هنا. دابا باش ما تقلت البصله غنعمل المرقه المسخونين دائما، ما تاخذش الماء باردين. صافي ملي عملت المرق للدجاج عملت لهم شوية ديال الملحة وواحد الكنور ديال البقار. كنور انا دائما كنستخدم كنور ديال البقار. يلا ملي نتقطر داك الباذنجان والبطاطا نوريكم شنو غنعملو بهم. المرقه نتجو داكشي. دابا غندوز هذا الباذنجان هذا ملي درنا له ملحة ونزل الماء اللي فيه. دابا غنعملو في الفاين او ورق المطبخ باش انه ينشف مزيان. حنا خصنا يكون ناشف، فهمتوني؟ يكون ناشف. يلا موسيقى بلاش. كنقول هذيك سيدة ضموني من عند الراب وخويا نحيوك على كيفاش ديال مرصادو. عملي اغاني تعاقل كيعجبوني. نغطي هاد الباذنجان من فوق ثاني باش تنشف. كل ما شفت كل ما غنكسر تجي مزيانه احسن. ملي كتنشف ما كتشربش الزيت. صافي ودابا ندوز نصاوب شي سلطة. ما عرفتش السلطة اش غنصاوب دابا. ما خصنيش نقيس السلطة في الراس حيت اصلا الروز غيكون طبق رئيسي. نعمل سلطة بالثوم مع الخيار والخس، البصله ما كناكلوهاش. يلا نعدوها، بقاو معايا. بالنسبة للسلطة غنعمل غير شوية لان ما كتاكلش، يعني هادشي كناكل واحد شوية. الطبق الرئيسي كيكون مسيطر. ها هي اللي كنت عملتها كانت في الثلاجة راه اللوحة. انا ما كنعجبنيش نلوح الماكلة ولكن ما عندي ما نعمل حيت ما يمكنش، صافي مشات. غنلوحها وغنعدل واحدة اخرى وغنعدل كمية قليله باش ما تبقاش بحال هكا تسلح. OK، وكنصحكم ما تبقاوش تعدلوا كميات ديال الماكلة بزاف، في النهاية كتلوحوها وكترموها، يعني ماشي لمصلحتكم. ملي كنعمل الموسيقى كنكون معليه بيا. عملنا الشغل على بكري. يلا عملت صغير واحد البصل صغيور، عملت خياره واحدة وواحد رباع ديال الخاصة تقريبا، وعملت التون مرة اخرى ما كنت درت التون، عملت التون وملحه ويبزار فقط، ما كاين لا مايونيز لا روز حتى حاجة. الرز غيكون عندنا في طبق رئيسي. صافي داك المايونيز داكشي من احسن بلاش كيبغي يطلق داكشي الماء، وملي كتبات خصك ترميها هكا، واخا تبات تقدر تاكل على غدا ماشي مشكل. صافي غنحط هاد السلطة في الثلاجة ونمشي نكمل الباقي. على السحور. الباذنجان باقي كيقطر وداك الشيء. نغسل المواعين ونعصر داكشي ونعصر. نشوفو شنو غنعملو. وعلي طاحوا الدموع وعشقنا صافي وهما بالسيف بغاو يردوه. العشق الممنوع طلع الحسين طلع. أبيام صح من الجوع، وراني عارف بلي أنا اللي خصنت وانت عيدي تحملي والله غالب الصحة ما نجمتش. وحشت حنانتك وحشت قباحتك والله غالب ما نجمش. بلا بيك وليت نشوف حتى الناس كاع ومركاوني ورايا وعليا وقالوا لي ابعث لها مسؤول. حسبها سنة شغل قيمتها غيرها غيرتني ما تدوش عليا، كنبغي نشكركم، كنبغي يعني نخرجكم من الاجواء ديال الحزن، الاكتئاب، هاد الاشياء ديال كورونا، فهمتي؟ بغيو نعيشو شوية. وانا ما عنديش الله في بنتي. انا ماشي كندير روتيني، وانما واحد السيد دار واحد التعليق اليوم عجبني، وهو اللي اصاب الهدف من ديك التعليق كاملة. انا كاع انا ان شاء الله ندير النقاب ونعمل معكم هادشي هذا، وانما هذوك اللي كيتهموني في الانوثة ديالي بغيت نقول لهم واش مرتك اللي جالسة في الدار كتكسب انوثتي. جيتو تشوفوا الفيديو ديالي من قبل اصلا صدري فتحات صدري ما كنتش كنبينها الفيديوهات ديالي السابقين، ولكن ملي ولات الهضرة بلا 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 وليت كنبان عريه كاع، وليت كنبان غير ملابس خفيفة ومازال نزيد. اوكي علاش؟ ماشي حبا اني باغا نبين جسمي، غير رد على ديك بلا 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 راكم عارفين. اوكي ونرجع ناكد انا ما عمري درت التجميل، لا عملية لا في الصدر لا في جسمي لا في وجهي لا حتى حاجة. اوكي وفي السر انت كي بغيتي. بالنسبة للناس اللي كتسول على العصير علاش ديما كنعصر لهادشي، حيت انا ما كيعجبنيش نشرب العصير ديال الحانوت، انا ديما العصير كنشربو طبيعي. عندي هكا اللتشين، كنشري اللتشين بزاف، اكثر حاجة كنشري انا في ال dessert هي اللتشين، وكثر من الخضرة كاع. يعني تصور اني كنشري 4 كيلو اللتشين 5 كيلو، كنعمر واحد الطبقة عندي في الثلاجة خاصة غير ديال اللتشين، حيت كل صباح كنخصني نشرب كاس ديال العصير اللتشين. ومزيان مزيان حتى هاد الايامات هادشي هاد المرض هادشي اللي كيقولوا مزيان، لانه فيتامين سي مزيان خصوصا كيكون طبيعي. ولا كليتي واحد الحبة ديال التينا بحال اللي شربتي pastille ديال الكينا ديال فيتامين سي. هاد الكمية هادي كافية لجوج الناس بارك، لكن انا عصرت بزاف عرفتي ميصبحش مزيان. ما تسدوش عليا، شوف ما تسدوش عليا واحد شوية، ما تسدوش عليا. وزيدكم واحد المعلومة، انا ماشي انا ملي كنطيب مثلا بحال هكا الحاجة ديال الطبخ، اي كنعطيكم يعني واحد الوصفات يعني تقدروا تجربوهم، ويعني ماشي انا من ديك الناس اللي عندهم برنامج ديال الطبخ. برنامج ديال الطبخ ما كيكونش فيه هادشي هذا، كيكون فيه وصفات. داكشي هذاك صافي فقط وجمع وطوي. انا كان بحال كنشارككم يومي او لا وقتي او حياتي اللي كنعيشها في الدار ديالي، هادشي اللي كنبغي، وفي نفس الوقت كنخليكم تستافدوا معايا من الوصفات وتنشطوا شوية. صافي دابا ديك الدجاج طابو، غنهز ديك الدجاج وغنعملهم هنا في هاد الصينية الطاسه ديال الفران، وغندخلهم في الفرن، ندهنهم بشوية ديال الزيت او الزبدة ونخليهم يتحمروا مزيان. ملي كنقول يتحمروا مزيان نخليهم يتحمروا مزيان، تيبقى يبان فيهم تقريبا داك بحال اللي يبغيو يتحرقوا. OK يلا. صافي غندهنو بالزبده وغندخلو للفران. طاسه الزبدة فوق. دهنتهم بالزبده، دابا غندخلهم الفران ونخليهم يتقرمشوا مزيان. حيدنا داك الدجاج، دهناه بشوية الزبدة، عملنا شوية ديال الزيت في الصينية ديال الفران، عملناهم في الفران نخليهم تيتقرمشوا، قلت لكم تيحمروا مزيان، تتولي بحال يبان فيهم ديك الحموار بحال باغيين يتحرقوا. بالنسبة لديك المرقه اللي بقات في الكوكوت احتفظنا بها، هذيك هي اللي غنعملوا فيها الراوز. انا غنوريكم كيفاش غنعملوا مع الراوز على نعملوه تما كاين. OK صافي دابا هنا غنقلي ديك الباذنجان اللي نشفت مزيان وقطرت من الماء مزيان، وديك البطاطا غنقليهم في الزيت. عملوا الزيت مزيان، عمروا الطاجين بالزيت مزيان باش يتقلى داكشي مزيان، باش تقيوه شوية كيتشرب دغيا. OK يلا. يا هو بنادم لا راك غريب وما عندك جيبي نحرك يدي الألم، هذا هو بنادم، هذا هو بنادم، إلا عندك ساس وداير لاباس يطيعك ويكون. خليو الزيت يتقلى مزيان عاد نقليو فيه. هذا هو بنادم، إلا راك غريب وما عندك جيبي نحرك يدي الألم، هذا هو بنادم، هذا هو بنادم. هذا هو بنادم، هذا هو بنادم، ما يحضر محضور وكيشهى الزور ويحلف.